السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم أحبائي حبيباتي، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معي في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم أو نحضر معكم هاد الكيش اللي صراحة كتجي سهلة التحضير بالبطاطس والطونة وبدون عجين. كتحضر في وقت سريع، وإن شاء الله كتجي بنينة. نتمنى إن شاء الله تجربوها، وكنقول لكم بقاو معايا من الأول إلى الأخير باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. غادي نحتاج هنا في إناء، غادي ندير فيه جوج بيضات كيكونوا بحرارة الغرفة. كذلك غادي نضيف عليه واحد جوج معالق كبار ديال القشده ديال الطبخ. هاد شويه كتكون ثقيله، تقدروا تستعملوا كذلك سائله. وكنضيف شويه ديال الملحه على حسب الذوق ديالكم، و الفلفل الاسود. وكنخلط هاد المكونات كاملين مزيان حتى كينسجموا ليا كلهم. غادي نحتاج كذلك البطاطس، هنا واحد ما بين 3 حتى 4 ديال البطاطات اللي سلقتهم ومقطعين. المهم انا هنا قطعتهم غير عشوائيين، تقدروا تقطعوهم رقاق اللي حبيتو. وهنا كنحتاج واحد البواطه ديال الطونه بالزيت. هنا كنوريكم المول اللي غادي نستعمل، المول ديال السيليكون، زعما فرديين باش ندير لي كيش فرديين ماشي عائليه، زعما ماشي كبيره صافي. وبصراحه ما كنحتاجش لا ندهنها لا حتى شي حاجه، راكم عارفين لي مول ديال السيليكون. كناخذ هنا البطاطس ديالي وكناخذها وكنحطها في وسط المول، كنوزعها لجميع سميتو هادو ديال المول صافي كما كتشوفوا. وكنضيف دابا الطونه اللي حيدت ليها، عصرتها من ديك الزيت اللي فيها. صراحه حتى كنساليه كدا المول ديالي كامل كما كتشوف، واحد الكميه شويه قليله ماشي بزاف. فعلا هاد الكيش كتكون سهله، كنحضروها في وقت وجيز بجوج مكونات بدون عجين، كتجي غزاله وكتجي حتى في المذاق زوينه. تقدروا ديروا اضافات الا بغيتوا. هنا غادي نكب فوقها الخليط ديال البيض والكريمه اللي درت اللي وجدت من قبل. كندير شويه شويه في كل واحد المقدار ديال جوج معالق كبار في كل حبه. بهذه الطريقة تقدروا كذلك تضيفوا منسمات اللي كيعجبكم، أو الأجبان اللي كتعجبكم نتوما واللي متوفرة عندكم صافي كما كتشوفوا بهذه الطريقة. انا هنا اختاريت ندير ليه غير الجبن المبشور، اكتفيت به هو. وصراحه ما كثرتش بزاف د الملحه حيت الطون مالح، وحتى الفرماج كيكون شويه حتى هو مالح. دونك اكتفيت غير بهادشي. تقدروا كذلك تزيدوا المنسمات من فوق كل حبه، كتجي حتى هي كتزيدوا لذه. وكما كتشوفوا منين كنسالي كنكون مسخنه الفرن ديالي على درجه 220 درجه، وكندخل ليها المول ديالي. وهذا كيكون الشكل النهائي ديال لي كيش اللي حضرت معكم اليوم. رافقتهم بشويه ديال السلطه والطماطم الكرزيه. صراحه كيجيو بنان وسريعين التحضير وغزالين بالطونه والبطاطس. فنتمنى ان شاء الله يعجبوكم وتجربوا هذه الوصفه، اكيد غتعجبكم ان شاء الله. وما تنسونيش من لي لايك والتعليق والبارطاج. ومرحبا بالمشاركين الجدد اللي معنا، الف مرحبا. ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنقول لكم الى وصفه اخرى ان شاء الله. مع السلامه.